عليكم وما ننساش رجال الامن، وكنقول لكم ان هذا العمل ما كيمش بكم اكثر ما انه عمل فكاهي. شكرا. كتطلق مني كذا يدخل شي واحد تطلق مني. الله يرحم العزيز. واعطيني اتساع. هذيك خيتي صنعت الدروغه بوحدها. تحمقني الا ضربتي سندويش تما كطوندوز. كمارة عندكم. الله يحفظك. حار عندكم مع النفير؟ لا السينيفير. انا ما تعشيش تنجي ولا ما جيتش ديروا عليا العشاء. دابا انا وليت بولفاف داير في هاد البنوات هادو السوا. Vous êtes vraiment débile. هي نتسناو تنسمعوا القرطاس كما قلتي وهادي عاد ندخلوا. السلام عليكم. شوية لاباس؟ حيدوا لي هاد الرجلين، انت راه صباطك راه واصله ريحتي راه غادا تقبل ليا من اخري. جلس انت مزيان، جلس حدا رجليك. شنو جالس عند الشوافه هنا؟ حدا رجليك. عقلتي mon commissaire ديك القضية ديال الشوافه، عرفنا هو داك مول الكرويله اللي كيجمع جافيل. فعلا. عرفتيه؟ فعلا. لا حول ولا قوة الا بالله. صيفط لكم لان الادارة تنازلات على هذاك القرارات اللي كانت اتخذت ضدكم. حلف. عرفناه. الله يخلف على الادارة. لا 44 ديالي، نمره 44 ب 36 عندك 40 كماره. حنا عارفين من الاول وكنا على يقين ان ما غاب اذا ما وراء له باطل، ما غاب. وتاتي الامور بما لا تشتهي السفن. وهذا الشيء علاش عرفتونا حنايا ما غاديش تبقاو حسن منا واستدعيتونا. شكرا للتدخل ديالكم. الغرور هذا ما كاينش احسن منكم. لا بغي يقول لك الباطل ديما كيبان، لحقاش حنا بجوج واجهنا 20 واحد قبل ما نتكتفوا. تبارك الله. وهاد الحقيقة ديما قالوهاش لك. تبارك الله على الترجمان اسيدي، برافو ليك، برافو. كاين ثلاثة هما، كاين سوبرمان وباتمان والترجمان. صافي غادا تزورنا بنت الرئيس ديال بارساليستان. نعم؟ غادا تزورنا بنت الرئيس بارساليستان. صافي. وخصنا جوج ديال العناصر مهمين يرافقوها عن بعد. موجودين جوج. لا لا لا، انا كنحتج. عيطوا لميسي يجي، انا ما كنديرش بحال هذا الشيء. انا هاد المسائل هذه لا اتدخل، وهناك حيف في الموضوع وكاين لبس وتشويش، وهذا التشويش عليا انا وخويا، لان حنا المهام ديالنا ماشي هي فيدوره. انا لا ما سير انت ماشي فيدور، انا ماشي فيدور. شحال كيختار الكلام داك الكبير اللي فيه الحيف والجور وهادي؟ علاش هذا الكلام اولدي كله؟ هذا حيف، هذا راه شرف، الناس كتقلب عليه باش تخدم بحال هذا الخدمة. هذاك السيد اللي اختاركم الله يسمح لي، انا راه ما اختارتكم ما والو. ولا عجباتك؟ شكون هي؟ المهمة. لا انا ما عنديش هذه المسالة هذه، انايا اديت القسم كلشي كنديرو كما يجب على احسن ما يرام. وهي مهمة الحفاظ على بنت الرئيس. وإذا كانوا عندنا الزرقين. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. فهمتوني؟ ها هو الدعوة بكم الله الوحيد الاحد. هو الوالد. انا ما معاك. تيتشي.